قالوا لي ديارنا سقت هلها ماليل، لها شهر غر المزونة اتغسلها ولا فيه وادي، ما جرح بطنها السيل والخير ما بهديرة ألا شملها، وأنا بدوي كل ما هود الليل بعد طواري خاطري ما احتملها، نمشي سامر برقص ودل مخايل ونصبح يشوف البر شفقة أولها، واليوم سووا خير بي المشاكيل العسكرية بذ حيلي عملها، مرفعوا لي جازتي يا رياجيل ولا تكثرون من العلوم وجدلها، ولا ترى يا بوصل العلم لسهيل ونقالها المعبود لا خذ دبلها، وش عاد نجلس له بلي محاصيل العاصمة، محدن يقاوم مللها زحمة خريص أشوفها من الغرابيل اللي تقرب كل نفس لجلها، ربيع قلبي شوفها كالغراميل وشوف الجبال الشهقات وسهلها، وما بداي عيطنا للنداوي مداهيل لو هازها سبع الخلاء ما وصلها، وما مشاي في روض الطيره مواويل في دير تما قبل نحدن نزلها، مجملة من والي العرش تجميل ومن نبت هايش فيك عطت نفلها وقوة نشاما في المواقف حلا حيل، واحدهم اليا قال كلمة فعلها مزوحهم من بيننا، والتعاليل تبعد عن النفس العليلة عللها وعني تبدل ضيقة الصدر تبديل، وسج عن ضيم الحياة وزعلها، وصد عن نقال تلقال والقيل وعن ناس نبلي سلعور، مرتحلها وشفي اليمن فتر بارد الحيل هوايت ماني مدور بدلها ممشن، معلي يبعدن المناويل وضحن عريبة ساس محدن جهلها زين هولة، والوصايف تهاويل والطبع خصلة كافية عن خصلها لودها المودة، وجاتك زعاجيل لو قدمها سنجار راحت قبلها طش البرد منه، ومزن محاميل لرخت على العرق المراوس أهللها مع هرخمن تضيع فيها لقاويل، هرش اليطب بالرعية عدلها على عياله تنزل البدو وتشيل، وبالدتر تنفردي تنسدن طلها مسبة الضرابة للأجواد تسبيل، ولهي جديدة تونا نمتثلها طبع القوم توفي الكيل بالكيل، هم عزها هم سترها وهم أهلها قدام، يدخل في البداوة دوا خيل ويطمع على حقوق القبائل، ثعلها هذا هوى روح تجافت من الميل، ولا تنعذل لو كل عاذل عذلها أحيان تقبل مثل ما تقبل الخيل، ويصدها عما تريده خجلها عسى هناها، فالليالي المقابيل في جاه من عز النفوس وكفلها. أحمد بن عائشة الميموني.